اليوم درسنا أيها الأصدقاء من الدروس المهمة جدا جدا جدا، لأننا نعالج الدالات في 3 أعمدة. لدينا هذا العمود وهذا العمود وهذا العمود، والناتج أيضا يعتبر يوجد فيه دالة. ماذا تفعل هذه البرمجة كلها؟ لنفترض أنه لدينا جدول، هذا الجدول يحتوي على أسماء. إذا أردنا أن نسجل حرف واحد ونعطيه انتر، نلاحظ أن النتيجة أصبحت على حسب ما هو موجود. إذا تم كتابة حرف نلاحظ أنه تم عملية بحث وتصفية وفلترة، لكن برمجيا عن طريق الدالات. هذه 3 أعمدة تكون مخفية، المستخدم لا يراها، وبذلك نحن الآن سوف نشرح ماذا يقوم العمود الأول وماذا يعمل العمود الثاني وماذا يعمل العمود الثالث لكي نحصل على هذه النتيجة. نلاحظ أن في العمود الأول حسب البرمجة الموجودة يوجد search، يوجد دالة البحث من O1 ما يتم تسجيله من قبل المستخدم إلى A5. فإذا يبحث الذي سجل في O1 مع الخلية التي موجودة في A5، هل محتوى هذه الخلية تتوافق مع O1 بعملية البحث؟ إذا كانت متوافقة تعطي نتيجة 1، وإذا لم تكن متوافقة لا تظهر الإيرور، لأننا وضعنا دالة الإيرور لكي تعطي فراغ. في هذه الحالة عندما نطلب F9 لهذه البرمجة نلاحظ أنها أعطتنا 1. أما البرمجة التي لا تتوافق مع عملية الشرح نلاحظ أنها أعطت false، وعندما نضم لها الإف إيرور نحصل على فراغ. العمود الأول سهل، استخدم فيه الدالة الأولى والدالة الثانية لعملية البحث. فإذا نلاحظ عندما تم تسجيل حرف ج حصلنا على التوافق في السطر الأول والثالث والرابع. فإذا العمود الثاني يقوم باسترجاع رقم السطر، نلاحظ أنه هنا يقول ما هو رقم السطر الذي أنا أقف عليه، لكن الإف تقول إذا C2 كانت فراغ لا تساوي الفراغ أعطيني هذا النتيجة. فإذا نحن لا نطلب كل الأسطر أعطيني رقم السطر، هنا لا نحتاج إلى رقم السطر لأن C3 كانت فراغ، فإذا أنا لا يهمني هذا الرقم. لذلك يوجد دالة الأولى التي تعطي رقم السطر الذي أنا الآن واقف عليه الخاص بهذه الخلية، والدالة الإف التي تقول إذا الخلية التي بجواري كانت لا تساوي الفراغ لا تساوي، فإذا الفراغ أعطيني رقم السطر. فإذا استنتج لنا هنا رقم السطر 2، هنا رقم السطر 4، هنا رقم السطر 5. ماذا نستفيد؟ بالعمود الأول اتضح لنا أنها عملية بحث وتبحث عن ما هو موجود، لكن العمود الثاني إنه مبهم في بادئ الأمر، يتضح لنا أننا لا نستفيد من هذا الرقم. لكن العمود الثالث يقوم بتجاوز المسافات والفراغات وترتيب النتيجة الموجودة في العمود الثاني ترتيبا تصاعدي. فإذا الدالة الموجودة هنا اسميل تأخذ ما هو موجود في العمود دي كله
وتعطيني النتيجة. فإذا إذا أردنا F9 نلاحظ أن أعطت 2. أما السطر الثاني نلاحظ أنها أعطت 4. أما في السطر الثالث نلاحظ أنه لم يعطي فراغ بل أعطى رقم 5. بهذه الحالة نحن طلبنا من الدالة أن العمود كله أعطيني بياناته تصاعدا. أما في هذه الخانة نلاحظ أنه لم يتبقى أرقام. نلاحظ النتيجة هي خطأ ونستعيد عن طريق الإف إيرور ونحصل على الفراغ. بهذه الحالة العمود الثالث أثبت أهميته، أنه عندما يكون لدينا جدول أكبر من هذا ويوجد فراغ بينهما، العمود الثالث يوفق الفراغ ويرتبهم تصاعديا إلى أن ينتهي عملية البحث. إلى هذا الوقت لم نستطيع أن نرى النتيجة. هنا سوف نرى النتيجة. الدالة الموجودة هنا هي إندكس تقول أن العمود A أعطيني ما هو متوافق مع الE2. فإذا الإندكس تقول أنني في العمود A كاملا ما هو الموجود في الE2. فإذا ما هو الموجود في السطر الثاني من العمود A، لاحظ أنه استنتج له الكلمة. أما آخر عمود برمجي نلاحظ الإندكس تتوافق وتتحاور مع العمود B لكي تعطي الكمية المجال الثاني. طبعا إنها أيضا استخدم فيها الإف إيرور لأننا هنا لا يوجد توافق، لا يوجد ما هو موجود بالإندكس E5، وبذلك سوف نحصل على إيرور، وبذلك الإيرور تختفي إلى الفراغ فنحصل على الفراغ. البرمجة جدا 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 مفيدة، أنه لدينا مجال وعندما نضع كلمة أو حرف معين يعطينا الناتج هنا، والمستخدم لا يرى هذه العملية. لنرى إذا تم وضع كلمة حرف ألف، نلاحظ أنه تم البحث أن الألف موجود في جان وجاك وتم استدراج الكل. أتمنى أن يكون الشرح كافيا ووافيا لكي تستطيعوا أن تنفذوها في ملفاتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة.